بان على المستوى ديال الانترنت، البيع الالكتروني عن طريق الانترنت، الضحايا ديالو لا تعد ولا تحصى. النصب اللي كيتمارس في ذاك المجال الالكتروني، في المجال داك البيع اللي كيكون في الفيسبوك، النصب اللي كيدار فيه الناس والسرقة ديال الاموال ديالهم لا تعد ولا تحصى. كذلك زيد عليها هاد الخبراء، لان خرجوا لنا خبراء، خرجوا لنا اساتذة ديال الطب ما عندهم لا جامعه، ما داروا لا طب لا هم يحزنون، ويدعون انهم يعالجون الامراض. شي كيقول البرد القديم، شي واحد كيقول بان راه كيعالجوا الضعف الجنسي، شي دخلوا لواحد المجال وكيدعيوا بانهم عالمين فيه. راه احنا متاكدين بانهم مجرد مشعوذين يشحتون ويجرون وراء الغش، غش ديال المواطن. اللي كنقولوا للسادة المواطنين: اياكم ثم اياكم ان تمشيو تتبعوا هذا المجال هذا. راه حتى العدد ديال الشهادات اللي كيجيبوا في دوك القنوات اللي كيجيو لهما في الفيسبوك، les pages ديالهم، راه دوك راه صحابهم. واحد كتلقاه كيقول لي هي، كيقول لك شوف واش قالوا الناس. واحد كيقول لي هي عندك الشريف، هي فعلا داك الدواء جربته، والله العظيم الا لقيت فيه الفعالية ولقيت هذه. يا اخواني، يا اخواتي، راه هاد الناس راه كيعطيكم سموم اللي ممكن تبان في اللحظه، في ديك البلاصه، مازال في البلاصه، وممكن اللي ما غتبان عندكم على مده 5 سنين ولا 4 سنين ولا 3 سنين ولا 10 سنين.